اختي جات الحراره دبا دبا دو الحب في قلبي ما دونتوش جات الحراره دبا دبا السكر ماله ما دوبتوش ليه ما دوبتوش لا كملي كملي والنبي اقولها ازاي بالضحك ده بس انا خدت النقطه اخديها تمام لا ده اساسي انا هزود على النقطه جت الحراره في قلوب العذراء قلبي دي القمره دبلوم التجاره قال له تكتم يا اختي جت الحراره في الخط المقاسي قال لي ساسم يتقسم يا اختي شيماء اقول لك ايه هي غنتها طبعا اغنيتها من فيلمها الشهير بس خليني اتغزل في لمحيتك واذنك الموسيقيه وادراكك للنغمات والكلمات من اول حمزه كله انا ما اقدرش نقطه جديده لشيماء وما زال السباق مستمر يا نور عيني دميني حسيني معاك هقدر امشي وهكمل ولو من جرح احنا حاسين يا طموره عشان اسكتي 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 انا عشان كده مرضتش اسكتي اسكتي شفتوا بقى كنت بتدوني النقطه كنت عايزه ارحمكم والله مي انا بعتذر لك انا عارفه انك بتتعذبي في القعده دي حبيبتي انا واخده على كده لا انا خلاص اتعودت الست دارسه موسيقى وبتحب المزيكا لا لا صعب لازم تشوفينا واحنا بنسجل ولازم تشوفي غادة وهي بتغني بتغني بتمسك حاجات كده في الهواء من غير ما اي يعني وانا هروح مش عارف ايه واعمل ايه ازاي ايه جوزي سمعني غنى دي